لا الحين لازم اتضايق واشتغل، لا احيانا تيجي فجأة ان مثلا موضوع او خبر او شغله ضايقوني على طول تجي حق النحاس، حتى لو كان ما عندي شغل يعني حق شخص ولا شيء، انا ابتكر شغله او اخذ لي صوره اقعد اسويها وكذي خلال ساعات يعني قليله. يعني اللوحه اذا اخلصها ب8 ساعات ممكن وانا متضايق اخلصها بساعتين 3. طبعا اغلب الافكار مقتبسه، قليل منها طبعا تكون من وحي الخيال، انها 100% من خيالي. في اقتباس احيانا يكون من واقع اشوفه افسره على رسمه او نحته معينه. احيانا اشوف لوحه معبره اقدر اخذها اقتبسها واشيل منها امور وازيد لها امور غير من خيالي واسميها تسميه ثانيه. بالبدايه كان ما في رساله معينه، اللهم كنت يعني حالي حال اي فنان ثاني او اغلب الفنانين، ان اللهم ابي اتميز في شيء ما حد يقدر يسويه او طريقه رسم او طريقه نحت ما حد يقدر يسويها. بس بالاخير مع الوقت مع الممارسه وكذي صارت ببالي رساله ان النحاس او الفن، فن النحت عن النحاس بالضبط، مو اللهم نحت وشكل حلو وشيء صعب وما حد يقدر يسوي، ما حد يقدر يسوي مثله. يعني في امور، في ملحمه تقدر تسويها كنحت عن النحاس، في قصه قصيره تقدر تسويها، في رمز معين تقدر تسويه تشكل منه قصه، يعني تقدر توصل اي رساله في هذا شو اسمه. فهي مو رساله واحده من ناحيه يعني من فن النحاس بشكل عام، هي في كل لوحه احاول اوصل رساله. يعني اول شيء او قبل لا ابلش اي لوحه كانت، سواء كانت حق شخص او حق او فن ثاني، اول شغله اسويها ارتب اموري. لازم اكون متهيئ من كل النواحي. يعني مثلا الصوره اللي بنقلها احطها قدامي واقعد اركز فيها، شنو الخطوط اللي تحتاج، يعني احتاج على الاقل ربع ساعه هذه اني اركز بالصوره علشان اشوف شنو الخطوط اللي تحتاج ان احطها، شنو الخطوط اللي تحتاج ان اشيلها، عرفت شنو الخطوط الضروريه ان تكون مثلا بارزه اكثر من اللازم. ف يعني احتاج ربع ساعه بالضبط او يمكن اكثر شوي يعني علشان بس اركز بالصوره اللي بسويها. لازم اكون يعني مفضي بالي من كل شيء. يعني الطقوس بسيطه ما يبي لها هذا، اللهم ترتيب للاغراض وتجهيز وكل شيء، وقطعه النحاس تكون جاهزه، وتركيزي بالصوره اللي بسويها. اذا كان وجه فاشوف في خطوط مثلا بالوجه تحت العين وكذي ضروري اني اشيلها ولا اخليها، او اللحيه اشيلها اخليها، او في خطوط بالوجه مثلا تكون جرح ولا هذا ممكن صاحبه يبيها ممكن ما يبيها. فهني انا اللي يكون لي دور هني ان اقول لا لازم تكون موجوده عشان تعطي منظر حق النحاس. اذا كانت اللوحه فاضيه اصلا، النحاس مو نوع واحد، اكثر من نوع. يعني في عندك الهندي افضلهم طبعا، انا يعني اكثر شيء احب استخدمه الهندي، وفي الالماني الاحمر، في الالماني الاصفر، وفي نوع ثالث حق الالماني هم احمر لكن خفيف بخفه الورق، يعني هذا يستخدمونه حق الكتابات الدقيقه القرانيه والامور هذه، او شعر او شغلات كذي. كل ما كان النحاس اقوى كل ما كان افضل حق امور كبيره. يعني اذا كان رقيق ويستخدم عليه شغلات كبيره ما تثبت، مستحيل يكون الشغل عليه. لكن الهندي افضلها ليش؟ لان مهما ضغطت مهما سويت
الاطراف ما تزعجك، ما تتعفس، ما تسوي شيء، تظل ثابته نفس ما هي. ف يعني تقدر تشكل بالنحاس الهندي كانك تشكل على طين صناعي. الالماني اللي نفس سماكه الهندي، بس انه يفرق ان هذا مرن زياده عن اللزوم. يعني كانك ماسك ورقه A4 مثلا وتمسكها من النص تعفسها من الاطراف تتلاوزك، يصير في تعرجات وكذا. الهندي لا، مهما ضغطت تظل الخلفيه نفس ما هي. طبعا بدايتي اول ما ادش ورشتي ابلش اشتغل، ارتب اغراضي، احط الصوره اللي ابيها قدامي، اقعد اخذ منها ملاحظات. النحاسه احطها مع تكون جاهزه، لازم الفراره في اداه معينه استخدمها، ان اذا كانت معفسه القطعه اساويها يعني. وجهز القفاش، لا انا طبعا اسميهم قفاش، وابلش اشتغل. بعدين اشوف شنو اول خط ابلش فيه من الرسمه هذه، او شنو نقطه البدايه اللي بعدين بشكل تسلسلي اخذ باقي الامور. يعني مو شرط يكون في قانون معين انه لازم ابلش من هني او هذا، لا، في اول اداه اللي هي تكون من الطرف مثل القفشه، تكون مبوزه شوي، هذا حق الاماكن الضيقه، وطرفها الثاني يكون مثل قلم بس عايه شوي، هذا حق الاماكن الاضيق، حق الخطوط اذا ما اللي اقرب من خط القلم شوي. وفي الاداه الثانيه اللي الطرف الاول فيها كره، الكره هذه شوي كبيره، تستخدم حق العين، حق اماكن دائريه. وفي طرفها الثاني يكون فيها مثل مربع كذي، هذه للاطراف اذا تبي تبرزها بشكل مربع تستخدم هذه المربعه هذه. وفي الثالثه اللي هي طرفها مثل قفشه بالضبط، عريضه بس حجم صغير يعني، والطرف الثاني فيها كره حق الامور الاضيق من الكره اللي قلت عنها قبل. الكره العوده حق سواد العين، الكره الصغيره حق شغلات اصغر من سواد العين، بس ضروري تكون دائريه يعني. هذول ثلاث ادوات. والاداه الرابعه اللي هي اضافه من عندي طبعا، في مثل قفشه تستخدم للطين الصناعي يشكلون فيها، بس انا استخدمها كحق لضغط الاماكن الواسعه. هذه ما تجرح النحاسه، احيانا في اماكن احتاج اني اشتغل فيها من قدام، فاذا كان اللي اشتغل فيه بالاداه الحديد، هذول واحده من الادوات الحديد اللي انا اشتغل فيهم، هو تجرح النحاسه، ممكن تخربها. لكن الخشبه هذه تكون شكلها كانها واحده من هذول، لكن خشب، ما تجرح، ناعمه على النحاس. فالامور اللي اشتغل فيها من قدام بالخشب تساعدني اكثر ان اطلع الصوره بشكل انظف يعني.